إذا أعزائي التلاميذ، سنقوم بتحديد مجموعة من النقط التي تحقق المعادلة التالية. فأول معادلة هي x أس 2 زائد y أس 2 ناقص 4x زائد 6y ناقص 3 تساوي 0. السؤال هو تحديد مجموعة النقط التي تحقق المعادلة التالية: x أس 2 زائد y أس 2 ناقص 4x زائد 6y ناقص 3 تساوي 0. إذا لتحديد هذه المجموعة أو لتحديد مجموعة النقاط يجب كتابة هذه المعادلة على شكل x ناقص a أس 2 زائد y ناقص b أس 2 تساوي واحد العدد. من بعد تحديد إشارة العدد. إذا أولا فهذه المعادلة تكافئ أن x أس 2 ناقص 4x زائد y أس 2 زائد 6y ناقص 3 تساوي 0. إذا من بعد كتابة هذا العدد على شكل متطابقة هامة، إذا المتطابقة الهامة في هذه الحالة هي x ناقص 2 أس 2، ونقوم بالنشر. x أس 2 ناقص 2 في 2 x، دونك هي ناقص 4x زائد 4، إذا نقوم ب ناقص 4. نفس الطريقة زائد y زائد 3 أس 2 ناقص 3 أس 2، دونك هي 9 ناقص 9 ناقص 3 تساوي 0. تكافئ أن x ناقص 2 أس 2 زائد y زائد 3 أس 2 تساوي 4 زائد 9 زائد 3. تكافئ أن x ناقص 2 أس 2 زائد y زائد 3 أس 2 يساوي 16. إذا في هذه الحالة العدد أكبر قطعا من الصفر. إذا مجموعة النقط التي تحقق المعادلة، نسميو المعادلة ديالنا هي معادلة أو. إذا أو التي تحقق المعادلة أو هي الدائرة، الدائرة C التي مركزها قلنا أوميغا، إحداثيتها هاد العددين، دونك 2 ناقص 3. دونك خص المعادلة تكون مكتوبة على شكل x ناقص a أس 2 زائد y ناقص b أس 2، دونك 2 ناقص 3 وشعاعها جذر 16. إذا جذر 16 هو 4. إذا في هذه الحالة مجموعة النقاط O التي تحقق المعادلة x أس 2 زائد y أس 2 ناقص 4x زائد 6y ناقص 3 تساوي 0 هي الدائرة التي مركزها أوميغا، إحداثيتها 2 ناقص 3 وشعاعها 4. ندوز المثال الثاني. نعتبر المعادلة O مثلا x أس 2 زائد y أس 2 ناقص x ناقص 10y زائد 25 تساوي 0. إذا لتحديد هذه المجموعة، لتحديد مجموعة الأعداد التي تحقق المعادلة، يجب كتابة هذه المعادلة على شكل x ناقص a أس 2 زائد y ناقص b أس 2 تساوي 0. إذن E تكافئ x أس 2 ناقص x زائد y أس 2 ناقص 10 y زائد 25 تساوي 0. تكافئ أن x، إذا نحاول نكتب x أس 2 ناقص x على شكل متطابق هامة. إذا في هذه الحالة هي x ناقص 1 على 2 أس 2، إذا ناقص 1 على 2 أس 2، دونك ناقص 1 على 4 زائد y ناقص 5 أس 2 ناقص 25 زائد 25 تساوي 0. إذا تكافئ أن
إكس ناقص واحد على جوج أس اثنان زائد إيكغيك ناقص خمسة أس اثنان يساوي واحد على ربعة. إذا في هذه الحالة إذا مجموعة النقاط بنفس الطريقة العدد واحد على ربعة أكبر قطعة من الصفر. إذا مجموعة النقاط هي الدائرة التي مركزها أوميغا إحداثية المركز دونك هي واحد على جوج وخمسة، وشعاعها أغ يساوي جذر واحد على ربعة، إذا يساوي واحد على جوج. إذا مجموعة النقاط هي الدائرة سي التي مركزها أوميغا إحداثيتها واحد على جوج خمسة وشعاعها واحد على جوج. إذا مثال ثالث، ناخذ مثال ثالث إكس أس اثنان زائد إيكغيك أس اثنان ناقص اثنان إكس زائد إيكغيك زائد واحد على ربعة يساوي صفر. ناخذ هذا المثال إكس أس اثنان زائد إيكغيك أس اثنان ناقص اثنان إكس زائد إيكغيك زائد واحد على ربعة يساوي صفر. إذا بنفس الطريقة نحاول نكتبو هذه المعادلة على شكل إكس ناقص أ أس اثنان زائد إيكغيك ناقص بي أس اثنان تساوي واحد العدد سي. إذا إكس أس اثنان ناقص اثنان إكس زائد إيكغيك أس اثنان زائد إيكغيك زائد واحد على ربعة يساوي صفر. إذا تكافئ أن العدد إكس أس اثنان ناقص اثنان إكس نحاول نكتبو على شكل متطابقة هامة. دونك هو إكس ناقص واحد أس اثنان ناقص واحد زائد إيكغيك زائد واحد على جوج أس اثنان ناقص واحد على ربعة زائد واحد على ربعة يساوي صفر. تكافئ أن إكس ناقص واحد أس اثنان زائد إيكغيك زائد واحد على جوج أس اثنان يساوي واحد على ربعة ناقص واحد على ربعة دونك يساوي واحد. إذا مجموعة النقط هي نفس الطريقة الدائرة التي مركزها أوميغا إحداثياتها واحد وناقص واحد على جوج وشعاعها أغ يساوي جذر واحد، إذا يساوي واحد. نحاول ندوزو شي مثال آخر. ناخدو تسعود إكس أس اثنان زائد تسعود إيكغيك أس اثنان ناقص ستة إكس ناقص تمنطاش إيكغيك. تسعود إكس أس اثنان زائد تسعود إيكغيك أس اثنان ناقص ستة إكس ناقص تمنطاش إيكغيك تساوي ستة وعشرين. إذا نحاول نكتبو هاد المعادلة هادي على شكل إكس ناقص أ أس اثنان زائد إيكغيك ناقص بي أس اثنان تساوي واحد عدد سي. إذا أو تكافئ. إذا أول عملية هي نتخلصو من هاد تسعود اللي عندنا في إكس أس اثنان وفي إيكغيك أس اثنان. إذا نحاول نعملو تسعود. إذا تسعود عامل لإكس أس اثنان زائد إيكغيك أس اثنان ناقص ستة على تسعود إكس ناقص تمنطاش على تسعود إيكغيك تساوي ستة وعشرين. دونك تكافئ أن إكس أس اثنان زائد إيكغيك أس اثنان ستة على تسعود دونك هي جوج على تلاتة إكس ناقص تمنطاش على تسعود هي جوج إيكغيك تساوي ستة وعشرين على تسعود. إذا نعمل لي إكس أس اثنان ناقص جوج على تلاتة إكس زائد إيكغيك أس اثنان ناقص اثنان إيكغيك تساوي ستة وعشرين على تسعود. تكافئ أن إكس ناقص واحد على تلاتة أس اثنان ناقص واحد على تسعود زائد إيكغيك ناقص واحد أس اثنان ناقص واحد تساوي ستة وعشرين على تسعود. إذا تكافئ في هاد الحالة غتكافئ ليا تكافئ أن إكس ناقص واحد على تلاتة أس اثنان زائد إيكغيك ناقص واحد أس اثنان يساوي ستة وعشرين على تسعود زائد واحد على تسعود. تكافئ أن
إكس ناقص واحد على ثلاثة أس اثنان زائد إيكغيك ناقص واحد أس اثنان تساوي. إذا نوحدو المقام هنا، المقام واحد هو 9، إذا 26 زائد 9 زائد واحد تساوي، دونك تكافئ إكس ناقص واحد على ثلاثة أس اثنان زائد إيكغيك ناقص واحد أس اثنان تساوي، دونك 26 زائد 9 هي 35، إذا تساوي 36 على 9 تساوي 4. إذا بما أن العدد 4 كمنقطع من الصفر، فإن مجموعة النقاط التي تحقق E هي الدائرة السي التي مركزها أوميغا إحداثيات. اش غيكون الإحداثيات؟ هما واحد على ثلاثة وواحد، وشعاعها جذر 4، إذا 2. مثال آخر، نحاول ناخذ مثال اللي فيه يساوي صفر. دونك ناخذ المعادلة إكس أس 2 زائد إيكغيك أس 2 زائد 4 إكس ناقص إيكغيك زائد 17 على 4 تساوي صفر. إذا في هذه الحالة أو تكافئ، المعادلة أو تكافئ إذا إكس أس 2 زائد 4 إكس زائد إيكغيك أس 2 ناقص إيكغيك زائد 17 على 4 تساوي صفر. تكافئ أن، إذا نحاول نكتب هذا العدد على شكل متطابقة هامة، دونك هو إكس زائد جوج أس 2 ناقص 4 زائد إيكغيك ناقص واحد على جوج أس 2 ناقص واحد على 4 زائد 17 على 4 يساوي صفر. تكافئ أن إكس زائد 2 أس 2 زائد إيكغيك ناقص واحد على جوج أس 2 يساوي 4 زائد واحد على 4 زائد 17 على 4. تكافئ أن إكس زائد 2 أس 2 زائد إيكغيك ناقص واحد على جوج أس 2 يساوي، ونوحد المقام، دونك 4 ناقص دونك 4 في 4 دونك 16 زائد واحد ناقص 17 تساوي صفر. إذا في هذه الحالة مجموعة النقاط هي إكس زائد 2 أس 2 زائد إيكغيك ناقص واحد على جوج أس 2 يساوي صفر. إذا كانت يساوي صفر فمجموعة النقاط، إذا مجموعة النقاط التي تحقق، إذا مجموعة النقاط التي تحقق E هي، كنا في هذه الحالة كان صفر، فمجموعة النقاط هي، إذا هي النقطة أوميغا التي إحداثيتها ناقص جوج واحد على جوج. إذا نحاول نشوفو مثال اللي فيه الصغر قطعا من الصفر. نشوفو مثال اللي فيه الصغر قطعا من الصفر. إذا شوفوا مثال اللي فيه الصغر قطع من الصفر. إذا إكس ناخذ إكس أس 2 زائد إيكغيك أس 2 زائد إكس زائد 3 إيكغيك زائد 5 تساوي صفر. إذا بنفس الطريقة أو تكافئ إكس أس 2 زائد إكس زائد إيكغيك أس 2 زائد 3 إيكغيك زائد 5 تساوي صفر. تكافئ أن إكس زائد واحد على جوج أس 2 ناقص واحد على 4 زائد إيكغيك أس إيكغيك زائد 3 على جوج أس 2 ناقص 9 على 4 زائد 5 يساوي صفر. تكافئ أن إكس زائد واحد على جوج أس 2 زائد إيكغيك زائد 3 على جوج أس 2 يساوي واحد على 4 زائد 9 على 4 ناقص 5. تكافئ أن إكس زائد واحد على جوج أس 2 زائد إيكغيك زائد 3 على جوج أس 2 تساوي
4 عامل 1 زائد 9 ناقص 20. لأن تكافئ أن إكس زائد 1 على 2 أس 2 زائد إيكغيك زائد 3 على 2 أس 2 تساوي ناقص 10 على 4. إذا بما أن العدد، أنا لقيت أن إكس زائد 1 على 2 أس 2 زائد إيكغيك زائد 3 على 2 أس 2 كتساوي ناقص 10 على 14. ف اش غتكون في هذه الحالة مجموعة النقط هي المجموعة الفارغة. إذا مجموعة النقط التي تحقق أ هي المجموعة الفارغة. إذا لا عطاوني نحدد مجموعة النقط، غنحاول نكتب هذيك المعادلة على شكل إكس ناقص أ أس 2 زائد إيكغيك ناقص بي أس 2 كتساوي 1 عدد سي. من بعد نحدد عدد سي. إذا كان العدد سي موجب قطعا فمجموعة النقط هي الدائرة سي التي إحداثيتها أ بي وشعاعها جذر سي. إذا كان العدد سي يساوي صفر ففي هذه الحالة مجموعة النقط هي النقطة أوميغا التي إحداثيتها أ بي. إذا كانت سي العدد سي صغر من صفر فمجموعة النقط هي المجموعة الفارغة. إذا عندي ثلاث الحالات. نحاول ننتقل من هذه الكتابات اللي عندنا إكس أس 2 زائد إيكغيك أس 2 زائد إكس زائد 3 إيكغيك زائد 5 تساوي صفر، ننتقل لهذه الكتابة إكس زائد 1 على 2 أس 2 زائد 4 زائد 3 على 2 أس 2 تساوي ناقص 10 على 4. إذا في هذه الحالة غادي نشوف إشارات هذا العدد اللي عندنا. إذا بما أن العدد ناقص 10 على 4 صغر قطعا من الصفر فمجموعة النقاط هي المجموعة الفارغة. إذا لقيت هنا العدد يساوي صفر فمجموعة النقاط هي النقطة التي إحداثيتها 1 على 2 3 على 4. إذا لقيت العدد هنا كبر من صفر غيكون مجموعة النقاط هي الدائرة. هنا إحداثيات وهنا إغوس 2. الناس اللي بغات تعاود تخدم التمرين، راه التمرين هو تمرين 33 صفحة 125 من الكتاب المدرسي اللي هو في رحاب رياضيات السنة الأولى من سلك البكالوريا. شكرا.